Il est quelle couleur? Bravo. Et la tomate, il est quelle couleur? C'est bien. Et l'autre? C'est bien. La fraise est rouge, oui. La fraise est rouge, oui. Quoi d'autre? Oui, attends. Et la voiture? Il est quelle couleur? Salam alaikum les bnat, j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم voilà كيفاش جبت لكم une astuce باش يتعلموا ولادكم لي كولور بطريقة سهلة ومسلية في سن مبكر. أنا بنتي في عمرها عامين ديجا تعرف 6 ألوان 6 كولور 6 ألوان ديجا تعرفهم، وهذه الطريقة نستعملها في خدمتي ونستعملها مع ولادي. الي في كاس نروحو تو دوسمو معاهم بلا عقل بلا عقل يتعلموا الالوان. شنو هي هذه الطريقه؟ ديجا نبداو توجور بالربع الالوان الاساسيين هما الروج الاحمر، ومن بعد نبداو في الاخضر، ومن بعد نبداو في الازرق، ومن بعد هتاك في الاصفر. فوالا روج بلو فيغ نو روج بلو فيغ جون سي سا وي تفت لي في العربيه. الوغ قلنا الاحمر، ومن بعد الازرق، ومن بعد الاخضر، ومن بعد الاصفر. فوالا سي سا. واش ديروا؟ احكموا ان كاس لمنو بايزوم هنا بدينا نديروا لا كولا هذه السمانه عاودنا نديروا لا كولا روج. احكموا ان كاس لمدوا ملي جوي كاع واش تلقاو عندكم احمر ديروها في هذيك لا كاس نيمبورط حاجه بابي ليفر جوي اي حاجه نديرو في هذاك لاكاس ونخليه. واش نديرو لو لوندومان الصباح نهار نعاودو نبداو نديرو لي كولور صباح لو ماتان ان اكتيفيتي غير 10 دقائق با بلوس باسكو الطفل تمتم يكره 10 دقائق تكفيه. نحكمو نقولوا له شنو هذه واش من لا كولور، يقول لك روج بيان، ولا انت تقولي له ديجا ما يعرفش لي برومي طون باردون، انت تقولي له هذه روج هذه روج وشنو هذه روج، هو يتبع موراك هذه روج هذه روج هذه روج، غير روج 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 10 دقائق با بلوس اوب وخلاص. خلي الطفل يروح يلعب وانت روح خدمي شغلك و جو سي با لا جورني سا سوي. لو سوار باغي انا قبل انا هذه نستعملها في خدمتي الصباح 10 دقائق، والابخي ابخي لا سياس ابخي الكوتي نعاود لهم ابي بري باغي 7 دقائق 10 دقائق نقول لهم واش من هذه لا كولور هذيك نلمدهم كاع نديرهم في لاكيس غير هذاك الغوجه نديرهم في لاكيس ونعاود نقول لهم واش من هذه لا كولور روج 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 روج. لو لوندومان غدوم داك باغي نقعد في الاحمر توت لا سيمين نقعد غير في هذاك الاحمر 10 دقائق صباح 10 دقائق لابريميدي ابخي الكوتي. هادو مع في خدمتي انا مع بنتي نديرها مون لو بان قبل بالعشاء قبل العشاء نعاودها لها قيس 10 دقائق تذكير برك تذكير باش ميموريزي بيان باش تشد بيان في السيرفو تاعها في لا ميموار تاعها. 10 دقائق صباح 10 دقائق لابريميدي يوميا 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 اون سيمين تولي هو ديجا 3 ابارتي 3 جور 3 ايام تبدا هي كي تشوف حاجه الحمراء تقول لك سي روج، انت دي فوا تنساي تكوني ايور، هي وحدها تقول لك سي روج هذه روج هذه روج، يبدا يدخلها هذاك الغوج في بالها. لا سيمين سويفون الاسبوع الماجي احكموا واش قلنا لو بلو، احكموا لو بلو باغي نمدو كاع واش كاين كوم بلو وديروا في لاكاس ونحطوهم لها وقولوا له فوالا واش من لا كولور هذه بلو هذه بلو هذه بلو 10 صباح 10 لابريميدي باغي une semaine mais temps en temps aussi فهاديك لا دوزيام اسبوع الثاني temps en temps في لا جورني ماشي كي راكو تعلموا فيه في الاخضر كي راكو تعلموا في الاخضر تقعدوا غير في الاخضر في لا جورني كي تشوفوا حاجه هكا حمراء بكل كولور هذه روج باش ما ينساوش الروج، ماشي كي يتعلم لك لو فيغ ينسى لك الروج باش ما ينسى لكش لو روج 10 صباح باغي و10 لابريميدي في الاخضر و طون طون في لا جورني تجبدوا لهم تجبدوا له الباسي واش تعلم لا كولور اللي تعلمها ديجا. troisième semaine باغي تجبدوا اون اوتر كولور بلو
ولا فيغ فوالا فيغ لا مدوش عندكم يعيطيك باغي 10 صباح 10 لابخيميدي 10 لابخي غوتي و طون زون طون تجبدلو واش تعلم لي كولور بريسيدون. نضمن لكم هذه الطريقة راني نستعملها صافي يعني في 12 سنة وانا نستعمل هذه الطريقة et ça marche super bien. الدراري حنا في فرنسا هنايا 3 سنين يدخلوا ليكول الدراري ماترنال في الماترنال يبداو يعلموا في لي كولور. انا الحمد لله ما لقيت حتى صعوبة مع ولادي ديجا كي يدخلوا في الماترنال يعرفوا با مال دي شوز ديجا لي كولور يعرفوا ميم هادو من لي كولور اساسيين. الوغ بنتي راهي في ديجا يتعرف لو فيولي ديجا يتعرف لو روز بعد دوك نبدا لها في المارون وميم دراري لي نقرديهم باغي ديجا كي يدخلوا الماترنال يقولوا لي سا سوا لي بروف يقولوا لي سا سوا بلي تي غاردي باغ اون اسيست باغ اون نونو اون كريش باسكو ديجا يعرفوا لي كولور و ميم طون. هذه الطريقه ما تكرههمش ما يكرهوهاش من هما مين يلعبوا باسكو يا دي جوي تانيت هذيك ل 10 مينوت يتلعبوا سوا مين يلعبوا بلا فواتور سوا مين يلعبوا يا دي جوي ميم طون لي جوي مي كو لو ميم تيرم لا ميم كولور et du coup déjà ما تكرههمش et en même temps ça mémorise la mémoire et قد ما يتعلم le développement l'enfant قد ما يتعلم قد ما يكون intelligent pour plus tard بإذن الله باش ما يتلاقاش معاه صعوبات بإذن الله. ان شاء الله تكون هذا الفيديو كش ما فاتكم بالك نتلاقاو في ابيانتو ان شاء الله. ندير لكم ان اوت فيديو كيفاش لي زاكتيفيتي تاع لي كولور اوسي باسكو دون لا جورني هادوما كيفاش نحفظهم لا كولور دوك نزيد ندير لكم لي زاكتيفيتي تاع لي كولور باذن الله. نقول لكم بقاو على خير تري بيانتو ان شاء الله. هاني او revoir.